السلام عليكم. هاد الفيديو ماشي غير مقدمة عادية، هاد الفيديو هو نقطة تحول. اليوم كنبداو مع بعضياتنا اكبر واعمق دورة CCNA بالدارجة المغربية. 180 فيديو غنمشيو فيه من الصفر حتى تولي قادر تنشئ اي شبكة كيف ما كانت. معكم وزن شغوف بعالم الشبكات والامن السيبراني. قررت نجمع كاع اللي تعلمت وكاع الاسرار ديال ال configuration في دوره واحدة مجانية وبالدارجه المغربيه، باش ما يبقاش عائق هو اللغة او الفلوس. العلم خاصو يوصل للجميع. سيسكو هي الغول ديال هذا ال domaine. اغلب الشركات الكبرى والمطارات والبنك في العالم وفي المغرب خدامين في سيسكو. ملي كتعلم سيسكو، انت ماشي تتعلم غير ماركه، انت كتعلم اللغة العالمية ديال الشبكات. الا فهمتي كيفاش كيخدم الراوتر ديال سيسكو، اي جهاز اخر في العالم غيجيك ساهل بحال اللعب. CCNA هي الشهادة اللي كتحل لك بيبان في السوق، المغرب، الخليج وحتى اوروبا. وسيسكو عندها نظام سميتو Networking Academy واللي كيحط المعايير. في هذه الدورة غنخدمو بالمنهج الرسمي وغنستعملو ال Packet Tracer باش نطبقو كلشي بيدينا، وغتخرج من هاد الدورة فاهم كلشي وكطير في CLA. بزاف كيسولو باش نبدا، واش Network Plus ولا CCNA؟ Network Plus كتعطيك الثقافة عامة والنظريه، مزيانه للمبتدئين بزاف. CCNA هي المحور، فيها التطبيق، فيها ال configuration، وهي اللي مطلوبه CV الا بغيتي تخدم بصح ك networking engineer. وفاش نقول لك احسن دوره، راه بالارقام. 180 فيديو غندخلو في التفاصيل الممله اللي ما كيقولوهاش في الدورات المدفوعه، الدارجه، الشرح من القلب للقلب، بامثلة اللي كنعرفوه في بلادنا. CLA غنركزو على الاوامر والبرمجة ديال الاجهزه، ماشي غير الضغط بالماوس. مجانية 100%. هدفنا هو صدقه جارية ونطلعوا ال niveau ديال الشباب المغربي. الرحلة غادي تكون طويلة وممتعه، بداية من ال IP وال subnetting اللي بزاف كيخافوا منه، غنبسطوه، دخول ال switches وال VLANs و spanning tree، احتراف ال routing وبروتوكول OSPF، وصولا للامن وال automation اللي هو مستقبل الشبكات. دابا الكره عندك، دير subscribe وفعل الجرس حيت الوتيره غتكون سريعة وما بغيتكش تفوت والو. بارطاجي هذا الفيديو مع شريك اللي باغي يدخل لهذا ال domaine. خلي لي commentaire، انا معاك، باش نعرف شحال من بطل غيبدا هاد الملحمه. نشوفكم في الفيديو الجاي، اول خطوة في المسار. تهلاو.